بركة بن يا الوالي يا الحكومة يا الدولة. كانت حركت الريح شوية الديار كامل يتبلعوا كامل من الوسخ. افهمت؟ ما عاش عرفنا من يخدم بلديه ولا من ما يخدمش، ما عاش عرفنا عندهم كرارس باش يخدم ولا ما عندهمش، ما عاش عرفنا الدنيا هذه القال هذه المصيبة نتاعت الكرفي اللي ما تمش عندنا ما عرفناها شنو هي. راه ما هناش الناس، كاين واحد الناس يطيشونا هنا زوبه يا ودي في الشوارع، يخلونا شوارع موسخين. علاه هذا باش يا ودي باش واحد ينقي والو، قاعدين يزيدوا يوسخونا هنايا في البلاد. ومن ماذا بينا الشعب يعرف الظروف ومنا ينقي تاني بلاده ويتهلا فيها. ومن صرانا لا courage وخلاص، ماذا بينا هذا السد يديروا له حل، يسطحوه والله يردموه. انا حقا ماذا بينا قاع يردموه والله. وكل يوم راه الناس تقلبت السيارات والله. لو كان ورتك عندي هنا في تليفون كل يوم الناس راهي كارثة هنا تقلب السيارات. تقول البلدية مانيش عارف عاجزه والله ما عندهاش matériel والله ما عندهاش خدامه، ما كانش اللي يهز بيا كاع، راه داير حاله. الشوارع كاع صايم مسكرين، ما عندك وين تفوت كاع، ما كانش وين تفوت، الشوارع كاع عامرين الزوبيه. والسد هذا راه ولا مكب هنايا في الحي هذا، في الريح تجي ترقد ما تقدرش ترقد. باش تنظف ما عندكش، احنا رانا واقفين ليل ونهار. يكذب عليك اللي قال لك باللي رانا باخلين ولا خاينين، لا رانا واقفين ليل ونهار بصح ما عندناش، مقلوبين على امرنا. بالحالة اللي احنا بها نرقعوا، نخدموا عمال من برا، نجيبوا من الشوارع، نرقعوا منا نقطعوا منا نرقعوا منا، هذا هو الشيء اللي رانا قايمين به.